انت من زمان بتحرك؟ دقيقة يا جماعة الخير، دقيقة. اخواتي اللي بال live، تم القاء القبض على وائل ادريس. الشيرات الكل رجاء فضلا وليس امرا، شايفين زر ال share؟ كبسوا عليه، نسخ رابط، اعادة نشر. بس يصيروا الشيرات 20,000 رح يبلش التحقيق مع هذا المتهم. اذا كانت طلعته من التيك توك بكيفه فرجعته، اذا فوتته على التيك توك كانت بكيفه فطلعته مو بكيفه. صح، بكيفنا نحن وبكيف الجمهور. تكبيس وشيرات شباب. انا خلاص بطلع بطلع المتابعين. غايب عليهم، فكر على كيفك، ها؟ فكر الغياب على كيفك، ها؟ طيب بس فهمني شو تهمتك؟ تهمتك؟ انا خروج من التيك توك. خروج من التيك توك بدون ما تاخذ اذن الجماهير، بدون ما تاخذ رايهم. والحكم؟ هذا الحكم. خليك حقاني. خلي بس يشيروا، بس يصيروا 20,000 share خبروني شباب. انت محققة جاي معي تطلع. دقائق والمحقق رح يبلش. قرب محقق امسكه. 5 دقائق ورح يبلش. جيب لي الفرد. روح لورا. خلي معي الحق. على 20,000 share لا تضحك، لا تاخذها بساطة. 20,000 share شباب. مسكنا المتهم. لك يا شباب بلا بطاطا، بدنا نعرف نحقق معه. ايوه هدول ما فهموا. يلا. خليكي ماسكتي، خليكي ماسكتي لبين ما اتفاهم معه. In meinem Imperium baue ich für die Schönheit. Prachtvolle يا جماعة الخير، تم إلقاء القبض على المتهم اللي شايفينه قدامكم، وائل إدريس. ليش ألقينا القبض عليه؟ ألقينا القبض عليه لأنه ترك التيك توك بدون ما يخبرنا. صح. إذا فات على التيك توك قبل 3 سنين بكيفه، فطلعته من التيك توك بدها تكون مش على بكيفنا. كيفه. مو على كيفه، ما بيفوت امتى ما بده، بيطلع امتى ما بده. أيوة. ما لنا فاتحين باب محل نحن. مو حارة ركض الدين. شو قصدك ليه؟ محققة. لا. شو قصدك؟ انت لا تدخل بيني وبين المحققة. خليك معه. عم نحن هون مو حارة لا لا ركض بس الدين. هدوا هدوا. شو حارة ركن الدين؟ يعني مو انت لا تدخل بيناتنا، لا تدخل بيناتنا. بس هدوا. شو؟ اذا شو ركن الدين؟ ايه يعني بس هيك يعني. هدوا بس هدوا. يا خلص عود عود. يا جماعة الخير، أول ما يصيروا الشيرات 20,000 share رح يبلش التحقيق مع المتهم. المتهم هلا تحت إيدينا، لهيك اللي بدي إياه منك عزيزي المتابع عزيزتي المتابعة، شايفين زر ال share؟ كبسوا عليه، نسخ رابط كل واحد 20 30 مرة. إذا في مشرف بال live يسكر لي التعليقات شوي عشان يبلش التحقيق هلا مع المتهم. يلا. وائل ادريس يلي ترك لايفات التيك توك وترك التيك توك ومفكر حاله الحياة تمشي على كيفه، او مفكر الحياة ماشية على كيفه. ما بيعرف انه في بالتيك توك بارية، لازم قبل ما يترك التيك توك ياخذ اذن قبل ما يترك. هذا الموضوع ما بيعرفه. انت شو عم تكشي دبان محققة؟ لا. خليكي ماسك فيه. لا. عم تخوفيه؟ عم بخوفه. شو عم تخوفيه؟ مشان يخاف ويرد على السؤال. اعملي له حركات بعيونه هيك، بعيونك هيك خوفيه. خويه. ايوه. عرفتوا شباب؟ لهيك اللي بدي اياه منكم يلا شيرات. وين هي موسيقى مراد على المدار يلا. شو؟ نفسه ما هو يعني. لا تتنفس. لا تتنفس. بتجاوب على قد السؤال. الجمهور اسألوا أسئلة. قديش عمرك؟ 25 عام. 25 عام. قديش صار لك بالتيك توك؟ 4 سنين. 4 سنين. ليش قبل بشهر قررت انك تترك البثوث وتترك تيك توك؟ بدون ما تاخذ اذننا. بدون ما تاخذ اذننا واذن الجماهير. هلا انت بدك الصراحة. ايه. ما تعبت من المكان يعني، صار بدي راحة. ما فهمتها هي. حبيبي هذا الكلام ما بيفوت بمخنا. العالم لما حبتك ولما تابعتك ولما صارت تحط لك لايكات تشير لك فيديوهاتك ما كنت تعبان. ما كنت تعبان ها؟ هلا هم لما فتحت لي البث اللي فيه 215,000 وتطلع لي على التيك توك الاول عالميا والاول اوروبيا والاول بطيخيا ما كنت تعبان ها؟ اخذت اللحم منهم رميتهم عظم يا رخيص ها؟ كفو. كفو. حيوان. بدي أنا اسال جايبك- اسئله بس انا إنه جايبك خايفة تصفني شوي. خايف. جايبك تصفني انا. انت هي اللي خايفه. هي اللي خاطفتني وخايفه مني. انا جايبك تصفني. okay، لا، اول سؤال، شو السبب خروجك من التيك توك؟ سبب بس مقنع، مقنع هذا اقنعنا بشوي. ايه بس مو مقنع. ما قنعتنا، ما ما قنعتنا. قنعتنا. هل من الحب؟ ما بعرف. وي خوي. هذا شوف. طيب. عم ضحكك؟ أنا لا لا، حقا علي. طلعت من التيك توك اول إيه. شيء مثل ما قلت انه ذكرت انا انه انا تعبت من المجال شوي وصار لازمني راحه. ايه. ثانيا يعني بتعرف انت لما ما تقدر تركز باكثر من شغله. إيه. هيك انا فتحت شيء على ارض الواقع. إيه. هيك بدي حابب اني اركز فيه يعني. هاي جديد ما كل وقتي لا، هذا ما حكيته لا. ليه ما تحكيها؟ لانه ما بدي انا حقا يعرفوا. اقتنعت انت؟ انا ما اقتنعت، هذا حقا يعرفوا هذا الشيء. ابو محمد لا ابو علي. اقتنعت؟ لا ابو علوش لا. ما اقتنعت والله، ابو علوش وابو محمد ما اقتنعوا بصراحه. لا والله. هذا المتابع اللي عم يتابعك اللي من ابر على قامته قاعد بالبيت بنت رح تفتح بثوث وتنزل ستوريات. هذا شو ذنبه يروح يتابع قرف ويتابع ناس ثانيين بال explore؟ شو اصلا ذنبه؟ ما في حدا explore. شو عمل لك؟ شو عمل لك هذا المتابع؟ وشو شو غلط معك هذا المتابع لحتى تخليه يتفرج على عالم غيرك؟ شو عمل لك؟ ها؟ والله ما أعرف. محقق. ها؟ وين صافي التعليقات؟ هون صفون. ايه عبسة. ايه. إيه؟ اهلا اهلا دولة. شو اهلا دولة؟ اهلا رئيس. لك اي رئيس؟ نحن مين؟ لك حقيقي نحن. نحن مين؟ لك نحن خاطفين؟ نحن خاطفينه. حقيقي معه. ايه شلونك؟ شو شلونك؟ اعطيه مي، شربيه مي. بدك مي؟ بدك مي؟ شو 250 نجوم نحن نسيت صح. ايه لازم نكون قاسي معه صح؟ لك مو قاسي، مو تنطحيه يعني، حقي حقي. حقي حقي. okay okay. انت عشقان شيء؟ شو انت عشقان شو؟ نحن جايبينه على مسلسل تعحبني؟ اوه لا لا دمعت. دمعت شو؟ صرصور. قولي لي الجزء اسئله. الثاني. اسئله عاطفيه. الجزء الثاني. اسئله عاطفيه. هي الاسئله، هي الاسئله لو شو كانت؟ شو سبب النظرات اللي شفناها بحفلة تامر حسني؟ يا ابن الحلال والله. طيب يا طارق انت كنت معي. تعي انتوا اثنيناتكم كنتوا معي. ايه جاوب على الاسئله. انا كنت موجوده. كنت موجوده. نحن لما اعطونا ال ticket ايه مو قعدونا بهذاك ال line. ايه حلو. إيه. نحن اخترنا مكاننا شيء؟ ايه لا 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 هن ما هن اختاروا لنا مكان. تمام يعني نحن ما تمام تمام تمام. انا عرفان الموال بدك تموله. إيه. انا عرفان انه حطونا هنيك وبالصدفه كنا هنيك، فهذا الموال فهمانه انا. بفيديو من الفيديوهات تم رصدك وذلك الشخص يصور فيديو على أغنية أنت مرقت من خلفه وعملت هكذا. لماذا أكل الخرا هذا؟ كنت لماذا؟ كان رفيقي عم يصور. نعم. وانا جاي اشر لي قال لي بس اطلع ورا الكاميرا هيك. هيك انا اطلع كان رفيقي يعني. والشخص الذي قدامك قدامك ما ذنبه؟ نعم انه هذا قلبه ليس حجرا. هذا قلبه وليس حجر، هذا نعم. لديه هي هنا احساس. دق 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 دق. لماذا انت قاسي جدا يا صديقي؟ لماذا؟ تبا لك، تبا لك، كم انت شنيع للغايه. يا تكلم تكلم. ما سكرتوا علي كل الابواب يعني، عم بقول لكم انه هل انت شو مسميه هذا؟ ساعدني. اذا رجع معتذرا، معتذرا رجع. هل معتذر؟ هل في حفلة تامر حسني؟ نعم. أجبني بصراحة. بصراحة. هل قلبك دق دق؟ ضم ضم. بصراحة. دق دق. بصراحة. ايه؟ ايه. دق دق؟ ايه. لا لا. خوي خوي خطة بتنجح خوي. هل قلبك في حفلة تامر حسني دق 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 دقة دق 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 اور دق دق دق؟ ما بعرف، هو حسيت انه شوي عم شلون عم يرودج، لانه صار له زمان مشتكي ما شغال، فيسوي طط طط طط. شو يعني؟ هيك هذا عم يضرب. قلبك عم يضرب هذا شريك. كان عم يسوي هيك يا اخوي. بطنك كان عم توجعك؟ لا بس كان طيب. انا رح اسال. إيه؟ بطنك كان عم توجعك؟ يعني صار فيها هيك قرط قرط. كان في فراشات ببطنك؟ حدثني حدثني. شلون هذا شعور يعني حسيت بدك الفراشة؟ تروح على التواليت. يعني حسيت حالك، يعني حسيت هيك بطنك عم يجعك انه هلا رايح تشوف هذا الشخص إيه، يمكن يعني لا تلمحه. اذا لما عينك ضرب على عينه حسيت ببطنك هيك عم توجع بدك تروح على الحمام. حسيت هيك قلبك هيك طلع من مكانه. إيه. حسيت. طيب لما ابعته هذيك النظرة، يعني اكيد عينك اجت بعينه، اكيد عينك اجت بعينه. اول نظرة اجت عينك فيها بعينه، حسيت هيك حالك مو انت؟ خيو راح احكي كلمة لاول مرة. تلبك. ايه ايه. هلا ليش انتم يعني عم تسالوني هاي الاسئلة اللي يلا. هذا جدا نحن هذا محققين. نحن محققين، نحن عم خلاص نشتغل انت شغلنا. محقق، انا المتهم له الحق انه يبقى لا. صامت. لا. لا حبيبي، لا. لا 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 اذا لا. هيك في عقاب. I have right to be silent. في عقاب. I fuck you. محامي. لا لا I ask for a lawyer. اطلب محامي. What a liar. كشاش حمام انت؟ عيونك. Excuse me, come. هاي المحامي. Come. واقف شوي، واقف شوي. المحامي تبعك؟ واقف شوي، واقف شوي، بس لتكون بالصورة انت. ما اخوي. محامي بيكون لما تكون انت محبوس بالشرطة، انت حاليا مخطوف يا حبيبي، مخطوف. لا بس حتى ولو يا هي. لك مخطوف، نحن عصابة خاطفين. نحن مافيا، المحامي، مافيا. المحامي. مزبوط مزبوط الحكي. نحن مافيا. طيب ما في طيب. بده يتواصل مع ايه حدا. تمام تمام. بده يتواصل مع حدا يا هذا اخوي. شكله ثقافته انجليزية، انت احكي انجليزي هو بترجم لنا العربي. لا لا. What you mean, what you mean? اسأله ما what you ما mean. بتقصد، ما بتقصد When يعني. I look، انت المترجم إيه، بقى. هو المترجم. قل له لما كنا انا وياه. يا حبيبي انت انت انجليزي. انا بحكي بالانجليزي. هو بترجم بالعربي. عربي. طيب. ايوه هي جملة ما حافظها بالانجليزي. لا ها؟ لا. When we had the eye connection between me and her, فهمتها هي. it was one second, but I felt it like I had the خوي. لا. Okay. It was 1 second, but I felt it like it was 1 hour or 2 hours, you know. عندما حصل تواصل الأعين بينه وبينها، شعر الدقيقة وكأنها عمره كله. دقيقة؟ الثانية، الثانية. الثانية. الله. كأنها عمره كله. الله. ترجم له بالانجليزي. نعم. كم انه ابن حرام. اذا لم يعد اذا معها. لم اذا لم يرجع لهذا الشخص. You are a مايستر ابن حرام if you don't go back to her. Yes. A مايستر ابن حرام يعني. You understand? يعني big ابن حرام. Okay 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 okay. ولماذا كان ذلك الشخص يصور فيديو عادي عادي وظهر هو في الخلفية وعمل هكذا؟ Why when they record that video Because you my go- friend, my friend throw a sign to me so, to be in the camera, you know. لا, you go extra. No, no, he throw a sign like why You go extra You know what I بدون- mean? الا you are زاهد. You are You are زاحف. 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 You know زاحف. You are زاحف. You know ابو اللول. ابو محمد وينك انت؟ ابو علوش انا ابو علوش وينك؟ هون هون. خيو. لك ولا خص بديب. الك ولا خص بالديب. شو هذا؟ مين شلون تقصد بي؟ ما يعني.